تعلن النازا أنه لا يوجد هيدروجين على وجه القمر. أي نعم. ونعلن أيضا رسميا أن هناك أسلحة نووية في زيمبابوي. هاي بابا في زيمبابوي. ونعلن أيضا أنه لا يوجد رجال في تونس. هاي نعم. لا لا لا، من غير أسئلة، من فضلكم من غير أسئلة. يا رحمة ديكم الناس، أنا أعرف شنو نعمل، أنا رحمة ديكم. معناها حسستوني هكا صارت الحكاية باش الناس الكل تاكل بعضها. أنا ساعة في الفيديو هذه مانيش باش نحكي عليها ك personne physique، على خاطر منفوخة بالبوتوكس ولا باللينوكس وإلا تشبه للبقرة، هذه الكل حاجة ما تخصنيش. وكان بالحق معناها الطفلة هذه تعيش هكايا في الدنيا، أنا ماذا بيا نعرف الحق ايش عندها في مخها. لازم نجاوب فيهم الكل. شنو هو ذا؟ يا فارغ يا quelqu'un يا quelqu'un، فما حد. شكون هذوك؟ يا الجوارات الكل هوني. يا يابا يا يوسف يا جوزيف، شكون هذاك اللي معاه؟ واه كوليبالي، كوليبالي ça va. لا لا ما نحبش passe. لا بطبيعتي ما نلعبش كورة زايد معناها. هاي نهاركم زين. شو فما كان جوارات هوني؟ فماش كتاب، فماش قصة، فماش مطالعة، فماش كذا. لا تيا ها فما ها القراية موجود. شنو هذا؟ Closing party billionaire. يا خلي وقفار هذا. السلام عليكم. يوم فلقيت واحد، شكونك صاحبي؟ شاهد العقل. ياك بالعو. وكي تحب تتعمق شوية في المخلوقه هذه تنجم تدخل معناها الانستغرام نتاعها، فهمت؟ وهون الصدمة الكبيرة بابا، تلقى درا قداش من كائن حي عاملينها abonné، معناها يتبعوا فيها عباد كيفي كيفك، تقعد يتبعوا كورة يتبعوا موزيكا، لا قال لك احنا نحبوا نتبعوا مريم الدباغ. C'est un choix, c'est un style de vie, c'est un choix. ليه وزيد تلقاه كاتب لها في commentaire nice pic عزيزتي. معناها avec un peu de recul، كي تاخذ un peu de recul تلقى اللي الطفلة هذه عندها des fans. هي عندها des fans. كيفاش ينجم يكون واحد fan بمريم الدباغ؟ كيفاه؟ في روبورتاجنا اليوم مشينا حابين نشوفوا كيفاش يعيشوا les fans نتاع مريم الدباغ ما بين انستغرام، style de vie و relooking. هذا الكل باش نكتشفوه مع بعضنا في برنامج fan بوتميرا. اي صحيحة، انا fan بمريم الدباغ، معناها ملي طلعت نتبع فيها، وبالحق معناها حتى في حياتي وليت معناها نتصرف كيفها، كل شيء كيفها معناها، فهمت؟ طبيعتي وحتى caractère نتاعي ولا كيفها، الحمد لله. يما بلع فمك، قاعدة نعمل في interview. الهم هذه سخطة، بلع فمك ما انا في interview مع التلفزة. سخطة الهم، فهمت؟ معناها حتى caractère ي تبدل وليت كيما مريم بالضبط معناها. وانت حتى برشا عباد لاحظوها فيا، معناها اصحابي يقولوا لي حتى كي نراو كيفاش تصرف مع العباد وليت كي مريم. ليه سامحوني تليفوني، يا ربي سامحوني. الو oui نصور شبيكم كلكم انتم كلكم زيتوا. والله لك راجل، ماكش راجل ماكش راجل ماكش راجل، ما توليش راجل. هم هذا قاعد نصور تم بعد اكلمك. سامحوني با كان يكلم فيا، فهمتوني؟ Donc كيما مريم نتصرف كيما مريم، معناتها حتى physiquement وليت كيما مريم. سامحوني. 4:30 بركة. هذا voilà. Donc الحق كيما مريم نعيش كيما مريم، je vois la vie مريم، ma vie c'est مريم. خاطر كي تجي تشوف الحقيقة معناها المشكلة مش فيها هي، مشكلة في العباد اللي عملت ال réaction هذيك. معناها كي تجي تشوف c'est pas normal، c'est pas normal، نابل مشات تحت المطر معناها والعباد ما يتعمل في حتى شيء. عليكم نشرة الاخبار. وصلت حارة العظم الى 900 مليم في العطاره. اليوم بالحق نشوف معناها الخبر يصدم برشا، معناها surtout كي نشوفوا معناها مشي في التلفزة. بالحق خبر صادم. من غير ما تاخذوها بالخايب، في تونس ما عادش فما رجال راه. شو هو مش رجال هذا؟ شو معناها مش راجل؟ واه راجل مش راجل، لا تنقول لك. وينهم فاتح الكرم؟ يا حفيظة وينهم فتحوا الكرهبه. كنتوا معنا في السلام مسيو، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، و bien sûr كان عجبتك ما تنساش تعمل j'aime le petit pouce bleu وتعمل abonner، bien sûr هذاك m'obligé عليك يا صاحبي ديما تعمل abonner، m'obligé هذيك على الناس الكل، وان شاء الله نتقابلوا في الفيديو الجاي، و bien sûr abonnez-vous abonnez-vous d'abonnez-vous. ما عاد حتى حد يعمل d'ab كان انا ظهر.